السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زين. رجعت لكم فيديو جديد. ناس هواي تسالني، تقول لي: سجاد، انت ليش ما تلعب ويا squad؟ ليش ما عندك squad؟ حبايب قلبي، والله العظيم قسم بالله انا العب باللعبة اكثر من 50 يوم واطلع، ما العب هواي. الناس تريد تلعب اكثر من 40 game، 50 game، ناس عندها تركيز قوي باللعبه، انا ما عندي تركيز قوي، والله العظيم اتعب. والسبب الثاني قالوا: ليش ما تلعب ويا المتابعين؟ حبايب قلب، المتابعين كلهم على راسي، بس المشكلة ما بيهم ان يدخل وياك ما عنده مايك ولا عنده انترنت ويفصل، وانا احتار بيه، احتار بروحي، احتار بتقييمي. والشغله انا يقول: ليش انت ما تصاحب اصدقاء؟ حبايبي، ناس ما تتحمل شقه، وناس تجي وياك تدور فقط شدات، حسابات، رومات، شو اسمه، حسابات، اي تدور وياك مصلحه. فمن هيك انا ما العب وياهم. الاصدقاء يعذروني كلش هم والمتابعين، واتاسف من عندهم كلش، انا اسف يعني على هذا الكلام اللي قلته، بس انا ما احب العب وياكم نهائيا، يعني انتم تدورون يعني مصلحتكم فقط. انا اريد الواحد يكون عنده مايك، عنده انترنت، يعرف يسولف، يعرف يحكي، عنده مايك قوي، يقعد بوحده، مو قاعد يم اهله، يعني فاتح مايك وصوت اهله وصوت الامة كلها صايرة يمي. اريد العب، اريد اتونس، اريد ان اجيب كلات، وحسرة عليك تبوق لك kill من صديقك، لو ما يغلط عليك لو يفشر عليك، تلعب room ضده يظل يسبك ويظل يكفر ويظل يفشر. فمن هذا الشيء انا ما يعني، اعذروني كلش، لا المتابعين ولا الاصدقاء، العب وحدي عشوائي احسن لي وافضل، لو صعد تقييمي بايدي اريح لي وراحة بال ومرتاح والله. واتمنى من عندكم تشتركون بقناتي. تحياتي لكم.